بونجور ومرحبا بكم في الشين ديالنا جيبوكس ماروك. طولنا الغيبه ولكن هذه المره هذه ان شاء الله راجع لكم اون فواتور تري سبيسيال من كونستركتور فرونسي بريميوم دي اس مع لا دي اس 7 كروس باك في لا فينيسيون اوبيرا. دونك هذا la voiture on va détailler de l'extérieur et de l'intérieur وغنديروا ان تيست درايف pour voir le comportement routier تاع هاد لا فواتور هذه. دونك ما تمشيو فين ونتلاقاو مورا لي سينيماتيك. Donc avant de commencer, je tiens à remercier le concessionnaire DS Automobile d'Yarbat, le DS Store, qui nous a bien accueillis, et notamment le commercial Sikam Ben Mjdoub, qui est معنا, il était à la hauteur, vraiment Allah يعمر هدار. Pour les gens qui envisagent d'acheter un DS7 ou une DS en général, نخلي لكم numéro de téléphone ديالو ولا votre mail في الفيديو وغتلقاو ça dans la description. Donc DS7 Crossback, c'est les SUV premium de la marque DS. Donc باش نعرفوا la marque DS هي la version premium ديال le groupe PSA Peugeot Citroën اللي دابا دخلت معاهم حتى اوبل. دونك DS كانت شحال هادي اون مارك تابعه سيتروين، دابا ولات اون مارك توتالمون انديبوندونت اللي كتقدم دي فواتور دو لوكس ولا بريميوم. DS7 Crossback c'est les SUV ديال la marque française DS. Où il est là صراحة pour faire la concurrence les voitures premium et notamment les voitures allemandes. Donc les concurrentes à la DS7 عندنا la Mercedes GLC, la BMW X3 ou l'Audi Q5. ولاحظتوا la DS7 كتشبه شوية خدات تقريبا كاين بزاف ديال لي جون و لي جورناليست و لي سبيسياليست اوتوموبيل يقالوا بلي DS7 surtout elle a été inspirée plus ou moins du design de Audi. Et là, tourner la calandre qui est sous forme de trapèze, ou ça nous rappelle un peu Audi, mais avec les feuilles qui sont attachées à. Ça me l'arrière, quand on a la même chose. Ou restons toujours la concurrence, on a la XC60 de Volvo, c'est une suédoise, ou on a la japonaise Lexus LX. Donc, on va le design de la DS7 Crossback. اللي صراحه جو تروف تري ريوسي مع هاد لي بتي ديتاي هنايا بحال هاد لي فو هادو اللي كيعطيو واحد الديزاين كي فاشمون بو، وهاد لي توش دو كروم اللي كي اونطور لا فواتور. سورتو هنايا عندنا كيكو ديتاي زوينين بحال اللوغو دي اس اللي كيجينا هنايا، وهاد لا لام دو كروم اللي كتمشي كدور على الطوموبيل. الكروم عندنا عاوتاني هنايا في التحت ديال الطوموبيل. كما قلت لكم قبيلات الا لاحظتوا لا دي اس شويه كتشبه لي زودي في اللور مع هاد لوفرتور ديال الكابو ديال ديال الكوفر وهاد لي بوند لومينوز، وحتى في الجنب صراحه واعره بزاف عجبتني. ريستون توجور في ديزاين تم القدام صراحه لا فواتور ايت ان شيف دوفر مع هاد لا كالوندر هادي ديامونتي اللي فيها هاد لي زيفي زوينين اون نوار لاكي
le logo DS qui est imposant هنايا هاد لو بتي سين كيجي زوين وكتلقى واحد لي دو بوند هنايا واحد دو لين هنايا اللي كيمشيو حتى الكابو كيعطيو واحد ديزاين زوين حتى هو لو كروم كيما قلت لكم بارتو فيو كو سي فواتور بريميوم لو كروم هنايا اللي كيجي شاد لي فو و il est relié avec la calandre le chrome bien sûr هاد لي فولات كيجيو زوينين كيعطيو هاد لو ستيل هذا اللي بشي كارو كيعطيوهم واحد لي في بحال ديامون ولا ان تروك كوم سا لي فو زونتي بروير حتى هما كيجيو اون ليد صراحه لا فواتور من قدام ايت ان شيف دوف وبلا ما نساو لو سيستيم دي اس ليد فيجن اللي فيه دي زوبتيك انتيليجونت ديريكسيونيل اللي كيعاونوا الكوندكتور بالليل وكيعطيو واحد ديزاين زوين للطوموبيل كيشبهونا لي زوبتيك ديال بوكاتي شيرون صراحه لو سو تروك كون بو دير على لي ديزاينر تاع دي اس سي الله يعطيهم الصحه فريمون خرجوا لنا اون فواتور صراحه تري تري réussi من ناحيه الديزاين من ناحيه كلشي الانتيريور حتى لو كونفور تو طالور نوريكم التيست درايف صراحه تبارك الله عليهم صح دونك لا دي اس 7 في المغرب كتجينا ب 4 فينيسيون لا بروميير فينيسيون هي لا فينيسيون دو باز اللي هي لا فينيسيون بيشيك كتكون ناقصه شويه في لي زوبسيون لي جونت صغار ما عندهاش هاد لي فو كتشوفوا هنايا و متي كتكون شويه ناقصه في لي زوبسيون لا دوزيام فيرسيون اللي هي لا بيرفورمانس لاين هي سون فينيسيون كي بلوز او موان سبورتيف كنلقاو فيها هاد لي توش تو سكي كروم فواتور دونك فهاد لا فواتور هادي تولي اون نوار مات باش كيعطي ديك لاغريسيفيتي باردون وداك لو كوتي فيريل ديال لا فواتور حتى الانتيريور ديالها عوض هاد لي سيج اون كوير تيكون دي سيج اون الكونتارا اللي كيعطيو بيان سور عارفين نتوما الكونتارا سي سا دون واحد ليسبري سبورتيف لا فواتور دوزيام فيرسيون هي لا ريفولي اللي غادي نوريها لكم توطالور وهي اللي غندوي على تيست درايف و لا فيرسيون اللي عندنا قدام هنايا سي لا توت اوبسيون هي العامره كما كنقولها هي لوبيرا دونك سي لوت غام ديال دي اس لوبيرا وفيها دي زوبسيون زايدين دونك الاشاره لا فيرسيون بيشيك اللي هي لونتري دو غام و لا فيرسيون بيرفورمانس لاين سون دي فيرسيون اللي تيكونوا سور كوموند دونك كيما قلت لكم قبيلات هذه لا فيرسيون ريفولي اللي كتجي تحت من لا فيرسيون اوبيرا و بيان سور حتى لو بري ديالها تيكون ناقص دونك هانتوما كيما كتشوفوا هنايا ما كاينش بيان سور شي فرق كبير ابار هنا عندنا لي فيتر ماشي تانتي باغ كونطخ في لوبيرا تيكون عندنا دي فيتر تانتي شنو عاوتاني عندنا بزاف ديال الحوايج ولكن دو اكستيريور لا لور تقريبا اي لا ميم هاد لا فيرسيون ريفولي سي لا فيرسيون au-dessous de la version اوبيرا يعني فيها ما فيهاش دي زوبسيون اللي كاين في اوبيرا وما فيهاش هي دونك بحال لا كاميرا افون نايت فيجن يعني لا فيزيون نوكتورن لا كاميرا افون كنلقاوها هنايا ونايت فيجن كنلقاوها هنايا غادي نوريكم كلشي توطالور في لا فيرسيون اوبيرا وكاين بزاف ديال لي فيرسيون كاين بزاف ديال لي زوبسيون اللي ما كاينينش بحال دي اس سنسوريال درايف دي اس كونيكتد بيلوت بحال سي كوندوي سيمي اوتونوم دونك هادشي كله غنشوفوه توطالور في لا فيرسيون اوبيرا اللي هي لا ميو ايكيب اللي زايد في لا فيرسيون اوبيرا واللي ما كاينش في ريفولي هما دابور هاد نايت فيجن اللي هي لا فيزيون نوكتورن اللي سون دي كاميرا infrarouge qui peut détecter les corchos à une distance maximale de 500 mètres يعني سي واخا ما يكونش الضوء واخا ما يكونش هذا هي كديتيكتي لي كورشو هذه سون كاميرا افون يعني كتكون ستاسيونمون ما كتكونش عارف واش عندك اسيد ديستانس مع الطوموبيل اللي قدامك وهذا فيو لو غاباري ديال الطوموبيل كبير تبارك الله هذا كاين فيه بزاف عندنا لو انا ان غادار ديال بري سيفتي كي ديتيكت لي بيتون مثلا الا كنتي غادي وساهي ولا هذا الطوموبيل كتوقف اوتوماتيكمون دونك هذا هو لو غادار ديالهم اللي كيديتيكتي لك لي بيتون ولا كاع لي زوبستاكل عندنا لو دوبل فيتراج في لا فواتور اللي كيعطيها اون ايزولاسيون مزيانه وكتبقى ساكته لداخل يعني ما كيكونش فيها سطع بزاف مع لي فروتمون افيك لي ريتو دونك كما لاحظتوا هنايا عندنا ندير الفوكس
دونك كما لاحظتوا هنايا اون ا دو دوبل فيتراج. هذا الى سور واحد لو كان على الانتيريور دو لا كابين اللي كتكونوا اون بلان اوتوروت ولا في الطريق ولا هذا. يعني سي اون تري بون اوبسيون. هذه كاينه في في لوبيرا وما كاينش في لا ريفولي. بارلون دي موتوريزاسيون تاع لا دي اس 7 كروس باك. يعني كاع لي فيرسيون تاع لا دي اس 7 اللي كيجيونا في المغرب عندهم اون سول فيرسيون ديزل. سي ان 4 سيلندر ديزل ديال 180 شوفو. سي ان 2 لتر اش دي. هاد لو موتور ولا لا موتوريزاسيون بالمناسبه هي كنلقاوها في لا بيجو 508 لا سيتروين سي 5 اير كروس وحتى في دوطخ مارك اللي بحال جاكوار الاف بيس وفي لي جاكوار اكس او والاكس اف وحتى في لي رونج روفر فيلار. دونك هذا هو لا موتوريزاسيون. كتشوف هنا الموتور تبارك الله il est très très bien organisé. كتحل الكابو و pour le poids de la voiture il est puissant مزيان. يعني كتقدر الطوموبيله تمشي très confortablement في haute vitesse يعني 120 140 كتمشي مرتاحه. وهذا هو لو بوت. دابا غنشوفوا الانتيريور ديال الطوموبيل و بوغ اكسيدي بعدا باش ندخلوا ليها. كاين دوز اوبسيون. سوا غتحلها بلا مانيير كلاسيك و اوريجينال بالسوارت. وبالمناسبه هادو هما السوارت ديال الدي اس كيجيو بريميوم الصراحه وزوينين عجبوني انا الصراحه وكتحلهم. سينو كاينه اون دوزيام اوبسيون ديال الكيلاس انتري. يعني كتدخل الطوموبيل والسوارت في جيبك بلا ما تجبد السوارت وبلا ما تحلها. يعني ديتاكت السوارت و اون فوا كتقرب لها وكتحط يديك على لا بواني كتحل الطوموبيل. دونك غنوريكم غنحلو الطوموبيل بالسوارت غير باش نوريكم كيفاش. بعدا عندك هادو كي بيفوت. هادو سون دي فو دياكسيونيل تري انتيليجون. يعني تبارك الله كيعطي واحد المنظر زوين سورتو بداك ليفي فيولي للور صراحه غير نادير. دونك غنعاودو نسدوها باش نوريكم كومون سا مارش. انا حط دابا السوارت في جيبي ديال الطوموبيل. هاهي يدي الثانيه لي ليبر. اون فوا حط يديا هكا في لابواني الطوموبيل كتحل ولا ريتروفيزور حتى ما كيتحلو. دونك هذا هو الانتيريور ديال لا دي اس 7. نخليكم مع لي اكسبليكاسيون اللي غنديرو على الانتيريور. دونك مرحبا بكم و بيانفوني ا بور دو لا دي اس 7 كروس باك. يعني الانتيريور ديالها تبارك الله حتى هو هضره اخرى. سي ان شيدوف تبارك الله. شي كومون الى ايتي ديسيني كيفاش لي ديزاينر خدموا على لا كاليتي دي ماتيريو. كتشوفوا هنا لو كوير نابا اللي هو سي ان كوير دو تري تري غراند كاليتي. و تبارك الله هاد لي سور بيكور اللي تيجيو هنا في الشناب كي اونطور تقريبا توت لا بلونش دو بور كيمشيو لنا حتى لي كونتر بورت. تبارك الله يعني زوينه. و سي اون فواتور كي ميلونج انتر تو سكي اوثنتيك اي ان ميم طون تكنولوجيك. كيما تلقاو هنا اون مونتر انالوجيك. تلقاو عاوتاني ان ايكران تري سوفيستيكي. يعني تبارك الله غير نادر. اون كومونس ا ديتايي لا فواتور بارتي بارتي. دونك هذا هو ليكران سنترال ديال دي اس دي اس 7. دونك كيجينا بهذه الطريقه هذه. سي كومبليتمون ديفيرون لي زوطخ مارك. كاين شويه فون دو ترابيز. فوالا دونك سي ان ايكران دو 12 بوس تبارك الله كبير ولافيشاج ديالو زوين و تري كاليتاتيف. بعدا قبل ما نبداو نوريكم هاد لا مونطر بي ار ام كيفاش كتسد. دونك بي ار ام سي اون مارك فرونسي. دونك كيما قلت لكم بي ار ام سي ان هورلوجي فرونسي كيصنع لي مونطر وداكشي دو لوكس و ils sont plus ils ont une relation avec les sports mécaniques. دونك ملي كدير الطوموبيل بحال هكا كيطلعوا وفريمون كيعطي واحد لاطوش بريميوم الطوموبيل. قلت لكم قبيله ديال 12 بوس فيه بليزيور فونكسيوناليتي. دابور كتفيو كتشعلو من هاد البلاصه هادي سنترال. عندك هاد لا مولات هادي لي فريمون تري بريميوم كتعطي واحد لاطوش لوكسيوز
وسا نو رابيل لي برودوي ديال الكوسميتيك اللي كتصنع فرنسا واللي معروفه بهم بحال ايف سان لورون داكشي الاخر. دونك هنا كتزيد بها كتزيد كتنقص بها الصوت. هنايا تو سكي ميوزيك بيان سور عندنا لي ستاسيون راديو. هنا لا نافيغاسيون فيها جي بي اس ماروك. وفي واحد القضيه فيها لي باتيمون اون 3 دي. يعني توتالور كانت بينات لنا هنايا في الكوكبيت، بينات لينا لي باتيمون اللي اون فاس لينا هنايا. بينات لينا لي باتيمون اون 3 دي، لي فوليوم ديالهم داكشي كامل اوريهم لكم توتالور. هنايا تو سكي كونسيرن لا فواتور لي بارامتر ديالها كلشي سكو تو فو كاين هنايا. هنايا سي لي زابليكاسيون دونك الطوموبيل فهمتي كتقدر تخدم فيها الميرور لينك، ابل كار بلاي واندرويد اوتو. دونك هادشي كله كاين في الطوموبيل. الا كان عندك ايفون كدير ابل كار بلاي، الا كان عندك ان تليفون اندرويد يعني لي مارك سامسونج هواوي داكشي الاخر كدير اندرويد اوتو. هنايا تسكي تليفوني tu couples ta voiture avec ton téléphone ou quand tu reçois les appels tu appelles en même temps. هنا signal de détresse. فهاد لو كوتي اللي على اليسار كنلقاو هنايا لا كوموند ديال لا كليماتيزاسيون. بالمناسبه الطوموبيله فيها اون كليماتيزاسيون بيزون يعني في لي دو كوتي. هنايا لا فونتيلاسيون، هنايا كطفي وكتشعل لا كليم. دابا راه شعلناها. هذا سميتو كتسخن لي سميتو كتسخن لي باربريز. وهنايا كاين لو دي اس سنسور ويل درايف. دونك هنايا سون دي بحال قلت لك دي مود ماشي دو كوندويت ولكن دي مود ديال الطوموبيل اللي كتعطيك واحد لامبيونس في الطوموبيل. هاد ماي تيتانيوم سي بلوس سبورتيف اي ديناميك. باغ كونطخ ماي كاشمير سي بلوس سي بلوس tendre, c'est plus luxueux داكشي كامل. دونك سي بلوس زين سي بلو كالم. الاخر سي بلو ديناميك سبورتيف. دونك في هاد لي زومبيونس الطوموبيل ولا هاد لي مود اللي في الطوموبيل عندنا دي ريغلاج. يعني عندنا لي سياج. بالمناسبه في هاد الطوموبيل في لا فيرسيون اوبيرا عندنا دي سياج ماسون. دونك هذا لا فيرسيون اوبيرا عندنا دي سياج ماسون. دونك كتختار لو تيب دو ماساج اللي بغيتي. عندنا اون بانوبلي دو شوا. كتجي هنا كتختار حتى لانتونسيتي ديال ليكليراج، لومبيونس، لومبيونس ديال الطوموبيل. انت كتختار لومبيونس سونور. وهنا بيان سور لو مود دو كوندويت، يعني واش بغيتي طوموبيل السوقان ديالها نورمال، بغيتي سبورتيف ولا كونفورتابل ولا ايكونوميك تو طون ايكونوميزون لو كاربورون. حتى الطريقه بلا ما دوز على ليكرون تقدر ديرها غير هنايا نيشان. عندنا هنايا اون كوموند بوغ اكسيدي لهاد لو مود هذا تري فاسيلمون. والطوموبيل الصراحه سي ان شيدوف. دونك هذه هي لا كونسون سونطرال تاع لا دي 7 كروس بوك. كتجينا كلها اون كوير وصراحه سون توش لي زوينه بزاف. كتزيد من الهيبه ديال الطوموبيل وكترجع بلو لوكسيوز وبريميوم. هنا عندنا دي زانسير اون الومنيوم وكاين ان تريتمون في الجناب هنايا. هنا عندنا لو فران الكتريك ولا الكترونيك اللي كيديكلونش اوتوماتيكمون ملي كديماري الطوموبيل. هنايا عندنا لي فيتر كونتريمون او فواتور نورمال اللي كنعرفو كاملين. لي فيتر تيكون هنايا في الكونتر بورت. لا دي اس في كاس انهم ديرهم هنا في بلونش دو بور. سو كيسيون دابيتود ولكن دغيا تولف عليها. دونك هنا عندنا لي 4 فيتر كيجيو هنايا. هنا لا فيرميتور سنتراليزي ديال لي بورت وهادي باش بلوكي لا بورت. هنايا بلاصه باش تحط فيها لا موني ولا شي حاجه بحال هكاك. وهذه سي لا بواط اوتوماتيك اللي معروفه بها لو جروب فرونسي بي اس ا. وهي سون او تي 8 يعني تري تري كونفورتابل. كدوز لي رابور افيك واحد لا سوبليس خطيره. غير هي واحد الام سي بيمول وصراحه جو كريتيك سا دي اس. كانت اللوفي تبدلو. هاد اللوفي كنلقاو دابا في توت لي فواتور ديال بي اس ا من 208 جديده اللي هي سون فواتور يعني بلوز اكسيسيبل. من 208 لي بيتيت فواتور بحال 308 208 سي 4 وداكشي الاخر منهم هاد لابوط هادي. يعني باش تكون طوموبيل بلوز اكسكلوزيف وتكون زعما تكون سبيسيال كانوا او موان يبدلوا اللوفي. المهم هذا il reste un avis, c'est mon avis, il reste un avis.
و جيسبر دي اس تبدلو و فهمتي زعما دار شي لوفيل يكون على هوتور دو سيت فواتور. بون باش نوريكم لي كوموند فولون اللي عندنا هنايا تو سكي تليفون و راديو داكشي. هنايا هاد لا مونيت هادي سيغ ا مانيبيولي ليكران، و بيان سور هادو لي باليت دو فيتاس تيجينا البلوس و الموان نمشي اخرى. هنايا فهاد الكوتي ديال الفولون عندنا هذا مويل كتحكم بها بالكوكبيت، وهنا لا كوموند فوكال، وهنا باش كتزيد وكتنقص الصوت. لو سورتيدير عندهم ديزاين زوين الصراحه. هنا عندنا النوع لاكي اللي كيدور بهم، و لي بيتي بوين اون كروم ولا اون الومنيوم كيعطي لي في ديامون. لا ميم شوز عندنا هنايا. و بور لي بوطون ستارت ستوب راه كيجينا هنايا في البلاصه هادي، حاجه اللي كتكون كتخلي الطوموبيل تكون بلوز اوريجينال. بغيت نوريكم هنايا بدا عندنا الديسترونيك ولا لو ريغولاتور دو فيتاس ادابتاتيف اللي مزيان وكينفع بزاف سورتو في لوطوروت وفي لي غروند تراجي في لون تراجي باردون. هنا عندنا لا كوندويت سيمي اوتونوم، وهادي كتبرك على دو فوا باش كيتحل لك الكوفر، وهذا كتاكتيفي و ديزاكتيفي لو سيستيم دونتي فرانشيسمون دي لين، ودي بيان سور تاع لي ريتروفيزور كيما بغيتي، و لو سياج بلاصو كتزيدو وترجعو لقدام. دونك هادو كوسو مودو لي سياج هضرنا عليهم، وصراحه واعرين تري كونفورطابل. بوغ ريفولي عندها سياج واحد اخرين تيجيو فيهم واحد الخطوطه بحال هكا، موتيف واحد اخر ديسان واحد اخر. البيرفورمانس لاين تيجيو اون الكونتارا اللي كيعطيهم واحد ديسان، كيعطيهم واحد لاسبي سبورتيف. بوغ لاغيير كذلك تيجيونا لي سياج شوفون اي فونتيلي او افيك لي في براسلي كي بحال القدام. دونك الطوموبيل فيها حتى لو توا اوفرون اي بانوراميك، هو افيك هاد لاشيت بروتيكسيون اللي كتكون هنايا. دونك كتبرك على واحد البوطون هنايا كتحيد بعدا داك لو ستور كيرجع للور، عاد تولي عندنا لو توا بانوراميك. لو توا اوفرون هو هذا اللي كاين هنايا. بور لو توا اوفرون كيتحل بحال هكا، دونك هادي هي لا ديمارش باش تحل لو توا اوفرون. دونك هادي هي ديت كروس باك من اللور، كنت ديجا وريتها لكم، وغتلاحظوا بلي الديزاين كيشبه شويه ديال اودي كيو 7. دونك باش تحل الكوفر عندنا دو زوبسيون، ما جوج طرق باش تحل الكوفر. سوا كتحلها دو مانيير مانويل اترافير واحد لو بوطون لهنا مخبي لتحت، سينو كدير تحت رجليك بحال هكا وكيتحل الكوفر. الكوفر ديال دي اس 7 كيما كتشوفوا هي تري سباسيو. هنا واحد القضيه اللي ما عندناش في لا ريفولي هي هاد الطريقه هذه، كتهز لو سوي دو شارجمون ديال لو كوفر. هاد القضيه اللي اكسكلوزيف غير في لوبيرا. لو كوفر هي سباسيو، يعني بحال لي زوطخ فواتور دو سا كاتيجوري، تحط فيه لي فاليز تاعك كنتي مسافر كلشي. كنرجعو سي لو مود مانويل. بيان سور سيمبوت افي رابور كتبرك على انلوك في الجنب وكدير اخ. هيا دابا نوصل اون ان مود نوتر، حنا في المارش اريير. عندنا لي ريتروفيزور اللي كيهبطوا، وعندنا لا كاميرا دو ريكول هي هادي، وكيورينا لا كاميرا دو ريكول بحال اون فيو دوسو ديال الطوموبيل، تيورينا شنو كاين موراها وشنو كاين قدامها. كيما قلت لكم لا فيرسيون اوبيرا فيها حتى لا كاميرا افون. نشوفوها، ها هي لا كاميرا افون كتبين لنا شنو كاين قدام الطوموبيل، وهذه كتنفع بزاف في لي مانور دو ستاسيونمون في وسط المدينه. دونك بيانفونو ابورد دو دي اس 7 كروس باك. دونك دابا حنايا هزينا الطوموبيل، درنا فيها شويه ديال لافيل، درنا فيها الموبيل، ودابا نديوها لوطوروت سون دومين دو بريديليكسيون، حيت لا بلوبار دي جون كي اشيت لي دي اس 7 كيديروها باش يضربوا الطريق. صراحه لي بروميير امبرسيون على هاد لا دي اس 7 سي اون فواتور اللي كتشد الطريق مزيان. لا سسبونسيون ديالها بلوس كو بارفيت، ناضيه فريمون ريان ناضيه على الطوموبيل. دابا حنايا في 6 رابور
وفي 74 كيلومتر باغ اور، 6 رابور، الموتور غادي مرتاح و لي سونساسيون خير. غندوزو دابا لوطوغوت. دابا حنا في لاغوكاد ديال الرباط، الناس ديال الرباط غادي يعرفوا البلاصه هادي. غنفوتو لاغوكاد غندخلو لوطوغوت، غنشوفو الكومبورتمون ديال لا فواتور في وسط لوطوغوت و لي زاكسيليراسيون كلشي. كيما لاحظتوا هنايا هاد لي بيب سونور اللي كتسمعوا دابا سون دي افيرتيسور ديال الفرونشيسمون دو لين. سي كوا هاد السيستيم هذا؟ هاد السيستيم سي مثلا الا كنتي كتسوق ما ماكتيفي لا كلينيوطون لا والو، و زعما لا قدر الله سهيتي ولا شي حاجه وفتي لا لين ديالك، يعني المسار ديالك فتيه، طومبيلا ايتافيرتي دو مانيير اوتوماتيك كتقول لك الشريف رجع للا لين ديالك. دونك هاد الطريقه مزيانه بزاف، سورتو دابا مع فهمتي كتكون ايام ولا شي حاجه وكتسها. هاد السيستم كاين فيه بزاف ومزيان في الطوموبيلات. بيان سور لي جون اللي غادي يصدعهم هاد السيستم عندهم الحق ديزاكتيفي. غنشوفو مشات اكسيليراسيون ديال الطوموبيل. à 120, 130, 140, 150 en freine. تبارك الله نتوما شفتوا على عينيكم الكومبورتمون روتي ديال لا فواتور في لي اكسيليراسيون. الناس اللي غادي يكونوا غادي في ناسيونال في ديباسمون داكشي طومبلا ما تحشمكمش، لي 180 شوفو سون لارجمون سوفيزون بور لا فواتور. نتوما شفتوا على عينيكم لي كروند فيتاس غتشدهم باريحيه كبيره. وانا سايق دابا هذه لا فيرسيون ريفولي بالمناسبه، ماشي لا فيرسيون اللي كنا صورنا لكم في الشوروم، هي لا فيرسيون كنا وريناها لكم كاينه على برا. دونك ناقصه شويه في لي زوبسيون. عندنا الطوا بانوراميك كتشوفوا، ولكن فريمون هي دو صراحه. و فرانشمون انا rien à envier pour les voitures les autres premium allemandes de la même catégorie واللي عندهم تما لو ميم بري، غير هادي لو ميم لو بري ديال لا ريفولي اللي كيداير 479,000 درهم في البري بوبليك. هاد لو بري هذا كتاخد دي زونطري د كام الموند ما فيهمش هاد لي زوبسيون هادو، ما فيهمش هادشي كامل.